مرات يطلع موقف من الصديق يأذيك. انت رفعت عندك اصدقاء طعنوك، الصداقة جرحتك سيد؟ والله هواي، ومن اقرب الاصدقاء. شو تقول لصديقك الطعنك؟ انا كنت ضد القصائد اللي تحكي عن الطعن وعن غدر الصديق وهاي، لكن بعد ما مريت التجربة ما قدرت اعبر عن مشاعري غير بقصيدة. فقلت له رجاء. ايه الطعنك هذا. نعم. إيه. الى احدهم. زين. الى من كان صديقي. خوش. رجاء بعد لا ذمك ولا تذمني. انتهت يا صاحبي ومن هسه ما تهمني. شنو الدخول يخوف هذا؟ رجاء بعد لا ذمك ولا تذمني. ايه. انتهت يا صاحبي ومن هسه ما تهمني. واخاف بفاتحة نتلاقى انا وياك. افشلك ما اقوم الا تسالمني. سامحتك بما فيه الكفاية هواي. سامحتك. سامحتك بما فيه الكفاية هواي. ابيتك بالجرح والقاك لا تشمني. وياك تواضعت حد ما درخت القاع. انسى وخنجرك عالطعنه يعزمني. الدرهم عاجبك؟ شو عايش بوجهين؟ تاخذ غيبتي ومن نلتقي تشمني. جبت كل عمرك معيشني شتله بقاع. يطشرني المطر والمنجل يلمني. اجيك احمر وجه تحسبني على الرمان. الله. تاكل مونتي ونصين تقسمني. انا بعازة صديقي يدق علي الباب. من يسأل وما يلقاني يرسمني. الله. انا بعازة صديق يدق علي الباب. من يسأل وما يلقاني يرسمني. الصديق الزين من الثاوب القاه كاف ردنه وقبله يركض على يساومني. بس المشكلة من المع ذهب وياك تستنكف قلادة بزيجك تضمني. بحلق اللي يسوى والما يسوى قمت اللاج. محشور. وانت بكل برود اعصاب تهضمني. حتى من القبر ما قمت اخاف هواي. من قد ما وياك المستحى يطمني. الهوى لو كان بيدك ما عشت يومين. كان من هزة الكاروك تحرمني. بعد منا وكل واحد بدربه يروح. ما ارجع صديقك لو تجومني. ولا حسبالك قبالك لزمن الخوف. لا انا الملح والزاد لازمني. الله. ورجاء بعد لا ذمك ولا تذمني. انتهت يا صاحبي ومن هسه ما تهمني. الله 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 عليك. الله يعينك. شو مسوي بهاي القصيدة؟ احبتي.